السلام عليكم، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي يلقاكم فيديو نتوما بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا فيديو جديد، جولة جديده. فيديو ديالنا اليوم صورت لكم من بيم. شوفوا العروض والتخفيضات اللي كاينين في مواد غذائيه. تبعوا معايا الفيديو حتى الاخير. فيديو مزيون غيعجبكم، واللي عجبو الفيديو عجبته القناه، ما تنساوش تشجعوني بواحد ال like وواحد التعليق محفز، كتشجعوني باش اني نبقى دائما نجيب لكم الجديد. واللي كيشوف القناة اول مرة مرحبا بك، اشترك باش دائما ان شاء الله يبقى يوصلك الجديد العروض. بسم الله على بركة الله، بلا ما نطول عليكم نبداو الفيديو ديالنا. بديت معكم بهاد الجبن ديال كولينور، هاد الطاسه فيها 300 غرام ب 16 دراهم. وصورت لكم تحت جبن جبلي، هاد الطاسه فيها 190 غرام، الثمن ديالو عاملين له 14 دراهم فاصلة 50. وكاين حتى هاد الجبن جبن ريكوطا، الطاسه فيها 190 غرام، حتى هو نفس العبار، وهذا الثمن ديالو عاملين له 15 دراهم فاصلة 90. وهنايا صورت لكم الفرماج، كاين هذا فيه 64 قطعه، ها هي 64، وهذا الثمن ديالو 64 قطعه ب 36 درهم فاصلة 90. هذا مزيون ناقص في الثمن صراحة. وهنايا صورت لكم مرتديله، كاينه هذه بالاعشاب، هذه فيها 600 غرام ب 13 دراهم ونص. وكاينه هاد لانشون، ها هو هذا الوزن ديالو، هذا لانشون ديال la dinde، وفيه 600 غرام وعاملين له 13 دراهم فاصلة 90. وصورت لكم هذا الفرماج حجم اقتصادي، 96 قطعه بيكو، الثمن ديالو ب 54 درهم فاصلة 90. وهنايا صورت لكم كريمة ديال الطبخ، كاينه هذه فيها 200 مليلي ب 8 دراهم فاصلة 90. وكاينه يطرو، الا بغيتو يطرو ب 33 درهم فاصلة 90، قولوا 34 درهم. وهنايا صورت لكم السمن، كاين هاد الطويصات كما كتشوفوا، السمن هذا السمن من السم بالزعتر. بالنسبة لهاد الطويصه هادي فيها 110 غرام ب 14 دراهم و90. وهنا صورت لكم المربى، كاين هاد المربى هذه خفيفة. بالنسبة هيدا الحلوى ولا الكيكه، هنايا هاد القرعة فيها 700 غرام والثمن ديالو ب 15 دراهم و90. وصورت لكم العسل، عسل هيدا المعسلات، هاد السطل فيه كيلو 900 غرام تقريبا 2 كيلو، والثمن ديالو ب 22 درهم. وصورت لكم المربى ديال ديليسيا، كاين هاد الحك فيه كيلو كيف ما كتشوفوا، والثمن ديالو ب 24 درهم فاصلة 90 الكيلو. وهنايا صورت لكم السكر من السم بزهرة البرتقال، هاد الباكيه فيها في 10 ديال الساشيات ديال ايديال، والثمن ديال هاد الباكيه ب7 دراهم و90. وهنايا صورت لكم هاد الكسكسو ديال كاينه، هنايا كاينه كيلو، هذا كسكسو بالدقيق الكامل، ها هو هذا كسكسو متوسط، والثمن ديالو ب 13 درهم ونص. وصورت لكم هاد التشيشه او البلبوله، كل واحد وكيفاش كيسميها، هنايا كيلو، هذه التشيشه الرقيقة ب 11 درهم و90، نفس الماركة ديال كاينه. وهنايا كاين كسكسو، ها هو هاد الماركة ديال زمان، كيلو عاملين له 11 دراهم فاصلة 90. وهنايا صورت لكم هاد السكر glacé، الساشيه فيها نص كيلو 500 غرام، والثمن ديالو ب5 دراهم فاصلة 40. وهنايا صورت لكم العجائن، كاينه هاد الساشيه فيها 400 غرام، كاين فحال هاد الشكل وكاين شكلات اخرين. وبالنسبة للثمن كانوا ب5 دراهم و50، رجعوهم ب4 دراهم و90. وصورت لكم حتى الحميص، كاين هاد الحميص ساشيه فيها كيلو. كيف ما كتشوفوا، والثمن ديالو عاملين له 23 درهم و50، قبل كان ب 26 درهم. وكاينه هاد الشعرية ديال السفه، الماركة ديال داري. هاد الباكيه فيها 500 غرام، اي نص كيلو، ب 10 دراهم و50. وكاين الفرماج حمر، صورت لكم فرماج حمر. كاين هذا الماركة ديال ايدام Président، ها هو هذا الثمن ديالو عامل 119 دراهم الكيلو، ها هو. وكاين حتى هذا ديال ايدام، هاد الكره صغيرة كيف ما كتشوفوا، فيها 862 غرام. بالنسبة لهذا الثمن ديالو عاملين له 105 دراهم. وصورت لكم جبن موتزاريلا. كاين هذا كيلو، هذا الماركة اللي مزيانه Gastromix كيف ما كتشوفوا، والثمن ديالو ب 58 درهم فاصلة 90. وهنايا صورت لكم هاد جبن كريمي. كاين هاد السطل فيه كيلو كيف ما كتشوفوا، هاد باقي جديد في بيم، ها هو كيلو، والثمن ديالو عاملين له 51 درهم فاصلة 90. وكاين هاد جبن موتزاريلا فحال اللي شفتو معايا، هذا كاين فيه 250 غرام، ربع كيلو، ب 16 دراهم. وكاينه or blanc، هاد ال sachet كاين هيدا فيه جبن محكوك، الساشيات فيهم 60 غرام ب 8 دراهم و50. وصورت لكم حتى القهوه. كاينه هاد الباكيه، الوزن ديالها فيها 200 غرام، ها هي، والثمن ديالها ب 37 درهم فاصلة 90. وكاينه حتى اسطا، ها هي، هذه فيها 200 غرام حتى هي، والثمن ديال هذه عامله 21 درهم فاصلة 50. وصورت لكم هاد المربى ديال فريسه، هاد القرعة فيها 430 غرام، والثمن ديالو عامل 12 دراهم فاصلة 50. وهنايا صورت لكم كولاكاو اللي كيعملوا الوليدات في الحليب. هاد القرعة الوزن ديالها فيها 480 غرام، ها هي كيف ما كتشوفوا، والثمن ديالو ب 36 درهم. وهنايا صورت لكم زيت الزيتون، كاينه هاد مبروكه، هذا يطرو ب 93 درهم فاصلة 95، نقولوا 94 درهم. وكاينه هذه الحرة، بالنسبة للحره الثمن ديالها عامله 96 درهم ونص. وكاينه حتى هاد الماركة حتى هي نور، بالنسبة لهذه نقص عليهم في الثمن، عامله 84 درهم فاصلة 90 بعد ما كانت ب 90 درهم. وصورت لكم هاد sauce tomate، كاينه هاد الكرتونه هادي فيها 400 غرام ب7 درهم و90. وصورت لكم الزيت، كاينه هاد الزيت لوسيور هنا 5 يطرو ب 82 درهم و90. وزيت عافية 5 يطرو، 5 يطرو ب 81 درهم. وهنايا صورت لكم كلينيكس، كاينه هاد الباكيه فيها 6 ديال الباكيات كيف ما كتشوفوا، عملوا فيه الثمن مزيون، كيطيح لكم عيب درهم من باكية ب6 دراهم ونص. وصورت لكم هذا اللي كيكون فحال هيدا في الكريطنات كيف ما كتشوفوا. هنايا هاد الباكيه فيها 150 mouchoirs، ها هو. بالنسبة لهذا الثمن ديالو عاملين له 8 دراهم و50، ها هي. وصورت لكم هاد معطر ومطهر الارض، كاينه هاد القرعة فيها يترو، كاين برائحه الحامض وبرائحه ديال الخزامه، هذا ب 8 دراهم و90. وهنايا صورت لكم جافيل، كاين هذا برائحه الخزامه وكاين العادي. هنايا يترو عاملين له 5 دراهم. وهنايا صورت لكم هاد المنظف ديال الكوزينة المزيل الدهون، كاينه هاد القرعة فيها يترو والثمن ديالو عاملين له 19 درهم فاصلة 90. وصورت لكم حتى هذا هنايا، كاينه يترو لاروب 750 مليلي، وكاين هاد البياض وكاين داك الصفر، والثمن ديالو هذا 12 درهم فاصلة 50. وصورت لكم الصابون معجون ديال الاواني. هاد الطاسه فيها كيلو، كاين برائحه التفاح، برائحه الحامض والخزامه، ب10 دراهم و90. وصورت لكم هاد المنظف ديال الزاج، هنا القرعة فيها يترو لاروب، الثمن ديالو ب9 دراهم فاصلة 90. وصورت لكم الطحين، كاين هاد الطحين الرطب، خنشه فيها 5 كيلو ديال الاتقان، الثمن ديالو ب23 درهم و90. وكاين هاد فينو ديال المزيه، الخنشه فيها 10 كيلو، عاملين له 73 درهم و50. وصورت لكم الطحين خاص بالحلويات، خنشه فيها 10 كيلو، الماركة كاطو، والثمن ديالو ب39 درهم و90. وهنايا سالي الفيديو ديالنا. شكرا بزاف على المشاهدة ديالكم، شكرا لاي واحد وصل معايا حتى لهنا، وكنتمنى ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو وعجبتكم هذه الجوله. وما تنسونيش من ال like، خلوا لي like الفيديو. السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.